السلام عليكم متابعين قناة الدكتور سيم. خاوتي العزاز، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة ان شاء الله. خاوتي العزاز، اليوم جبت لكم موطوات بسومة l'affaire. في هذا الفيديو راح تلقى l'affaire تاع الصح. خويا العزيز، قبل ما نبداو الفيديو تاع نهار اليوم، ما تنسوش برك الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، هكذا باش يوصلك اي جديد نتاعنا. اذا كنت déjà abonné، ما تنساش دير j'aime و partager هذا الفيديو مع صحابك. عندك صاحبك واحد ولا زوج عزيز عليك، partager معهم هذا الفيديو. خويا العزيز، قبل ما نبداو الفيديو تاع نهار اليوم، ما تنساوش برك الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. موطوات ولا تفاطف والله اللي نقدروا عليهم مع ارقام الهواتف. تبعوا معنا الفيديو للاخير. سمع هذا قلت لي ميكانيترو، قال لكم 2013، 2000 واش من 2000 قلت لي؟ 2014 موتور. 2014. kit complet chemise ما. الله يبارك. معليش، خلينا رقم الهاتف تاعك تواصلوا معك ان شاء الله. 0 0 66 60 89 89 49. 19 45. شكرا شكرا. قلتي HD2، واش من série؟ 2019. 2019، موتور مليح. موتور مليح، كلشي مريقل. الله يبارك. واش مسموك اليوم؟ ما سموش بابا. لا بربي ولا برا والله. مازال ما سمونيش اليوم، وين دخلتها مازال ما اليوم دخلتها. دخلت. خلينا ال numéro تاعك تواصلوا معك ان شاء الله. بعد. قلت قلت لي؟ 07 07 91 91 59 59 79 79 01. 01. شكرا. هذا واش من série؟ 23. 2023، واش ماشيه؟ لا. 3200. 3200، قلت لي 3200. كش مسومك اليوم؟ عطاني 49. 49، والسومه قداه؟ من عند شيري. من عند الشاري. الله يبارك، هي مضبوطه يعني. خلينا ال numéro تاعك قداه قلت لي؟ ال numéro؟ 066. 0666. 79. 79. 94. 94. 65. 65. هذه واش من série صاحبي؟ 22. 2022، واش ماشيه؟ ماشي 10700. 10700، ربي يبارك. واش مساومك اليوم؟ 18. 18، والسومه وين راهي تدور؟ 21. ال 21. خلينا ال numéro تاعك صلى الله عليه وسلم. معليش، 06 73. 06 73. 91. 91. 31. 31. 34. 34. شكرا شكرا خويا. هذه واش من série قلت لي؟ 2020. 2020، واش ماشيه؟ ماشي 25. 25، الله يبارك. 17، والسوم كبير. عزلت بيت. زاد شويه. خلينا ال numéro تاعك ان شاء الله نتواصلوا معاك. 06. 06. 66. 66. 25. 25. 13. 18. 13 13. 13 13. 02. 02. هذه واش من série صاحبي؟ série 23. 23، واش ماشيه؟ ماشي 4000 خالي. 4000. واش مسموك اليوم؟ عطاني 29. 29، الله يبارك. سومة البيع؟ مازال. مازال. معليش، خلينا ال numéro تاعك ان شاء الله نتواصل معاك. 06. 06. 75. 75. 79. 79. 27. 27. 51. 51. شكرا شكرا. هذه واش من série؟ 22. ان شاء الله 22. مكتوبك. واش من ماشيه؟ واش ماشيه؟ 17. 17. واش ما سموك؟ ما عطاونيش اليوم. ما سموكش. والسومه قدام؟ عطاوني 34 ونص. 34 ونص برا قال لك. معليش، ربي يبارك. خلينا رقم الهاتف تاعك ان شاء الله نتواصلوا معاك. 0 06. 06 55. 28. 28. 05. 05. 56. 56. شوف، وهذه واش من série صاحبي؟ 2018، تسمى هذه تلقاها 15000 برك. الله يبارك. واش ما سموك؟ سمونيش. سموك شوف. والسومه قداه؟ زاد ساومو برك. ساومو برك، كثر دراهم برك. معليش، خلينا ال numéro تاعك ان شاء الله نتواصل معاك. 6. 06. 96. 96. 11. 11. 50 80. 50 80. شكرا. هذه واش من série؟ هذه 2021 هي ما 2021، واش ماشيه؟ ماشي 16300. 16300. واش مسموك؟ ما ساومونيش. مسموك خلا برا ولا؟ في البيت. خلا برا 19. الله يبارك. والسومه قداه؟ والله غير نبيع برك. بيع برك، يا راه. 21 هكذا. يا الله يبارك. خلينا ال numéro تاعك تواصل معك ان شاء الله. 05 53. 05 08. 05 08. 54. 54. شكرا. هذه واش من série قلت لي صاحبي؟ 2021. 2021 واش ماشية؟ ماشي 16. 16000. واش ما ساوموك اليوم؟ ساومونيش اليوم، من غير اليوم. وقد عطاكم من غير اليوم؟ 32 et demi. والسومه قداه؟ الاخر 34 من الاخر قلت لكم. هي خليني ال numéro تاعك. 05. 05. 52. 52. 91. 91. 93. 93 56. شكرا. وهذه واش من série؟ 2020. 2020. واش ماشي هي؟ ماشي 26000. واش مسموك اليوم؟ انا 31. 31 et demi، هذه 30 ونص. والسومه وراء الدور؟ 33. 33 هكذاك. خلينا ال numéro تاعك، ان شاء الله تواصلوا معاك ان شاء الله. 07. 73. 73. 67. 67. 90 95. 90 95. شكرا خويا، ربي يجزيك. هذه واش من série صاحبي؟ 23. واش ماشية؟ 2000. الله يبارك. carte grise، assurance، كلشي bien. واش مسموك اليوم؟ 34. والسومه ورا الدور؟ الله خرج بربي. بربي. والله 35. ان شاء الله 35، هيا 36 قلت. معليش، هي خلينا ال numéro تاعك. 06. 57. 31. 58 59. 58 59. شكرا. هذا واش من série؟ 2023. واش ماشية؟ 7500. الله يبارك. واش مسوموك اليوم؟ اليوم قال لكم مازال ما سوموش. على برا 26. 26 ولا برا. الله يبارك. والسومه ورا الدور؟ هيثم برك. معليش، عطينا ال numéro تاعك، ان شاء الله نتواصلوا معاك. 07 92. 07 92. 20. 20. 50 03. 50 03. شنو série هذه؟ 23. 2023. واش ماشية؟ 4000. 4000. شنو سموك اليوم؟ ما سموناش. والو، وانا برا. سموني 30 على برا. 30. الله يبارك. خلينا ال numéro تاعك، ان شاء الله نتواصلوا معاك. 06. 06. 56. 56. 66. 66. 66. 66 اخرى 41. وهذه وسمها صاحبي قلت لي؟ هذه صام. صام. صام 250. 250. فيها 4 vitesses plus marche arrière. 4 vitesses، marche arrière ثاني. اه، marche arrière. الله يبارك. شنو série؟ 2023. 2023. شنو سموك اليوم؟ ما سوموناش. على برا. كيف كيف. كيف كيف قال. سوق الاول. سوقها الاول. سوق الاول. الله يبارك. خلينا ال numéro تاعك، ان شاء الله نتواصلوا معاك. 0 77. 077. 71. 71. 14. 14. 16. 16. هذه واش من série هذه؟ 2023. واش ماشية؟ 2023. واش ماشية؟ 4000. واش مسموك اليوم؟ 24. والسومه قداه؟ زالت. اعطينا ال numéro تاعك، ان شاء الله نتواصلوا معاك. 07 95 94 0 00 54. شكرا. هذه شنو série؟ 2019. 2019. ماشي 42. 42. الله يبارك. شفت تحت 42 الف اليوم يقول لك 2019. يقول لك ماشي 36. 32 وكل compteur. الله يبارك. من الاخر. وكش مسوموك هذه اليوم؟ سموني الجمعة اللي فاتت، قبلها خاطئه اللي قبلها. سموني 25. 25. اليوم ما كانش. ها. اليوم ما كانش. ما كانش. معليش، خلينا ال numéro تاعك تواصلوا معاك. 05. 05. 61. 61. 10. 10. 73 89. 73. 89. 89. هذه واش من série؟ 2016. سما ماشية خيرات ربي. هو moteur révisé، عنده 20 يوم. révisé. الله يبارك. واش سموك اليوم؟ اليوم مازال ما سموني. مازال ما سموش من غير اليوم. على برا 21. 21 على برا. سومه قداه؟ ماشي بعيدة. ماهيش بعيدة. خليني ال numéro تاعك. 0781. 07 قداه؟ 34. 71 31. 71 31. شوف هذه هي 103 كذا. شنو هذه؟ شميزه ولا كيفاش؟ شميزه ما. الله يبارك. شنو سموك؟ 5 ملايين و500. الله يبارك. والسومه راه يدور؟ 6. 6. طيب ربي خلينا ال numéro تاعك. 07 07 91 37 07 07 58. 58. هذه واش من série هذه؟ 2019. اسمها؟ جات 14. واش ماشي هذه؟ كنت حابس. compteur حابس غالي. معليش، كش ما سموك اليوم؟ مازال. مازال ما سموش على برا والله. خرج على 35 ونص. على 35 ونص. خلينا ال numéro تاعك. 07 07 76 76 90 90 87 87 10. خاوتي العزاز، هنا نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو تاع نهار اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. خاوتي العزاز، قبل ما نساو برك، ما تنساوش برك الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، هكذا باش يوصلك اي جديد تاعنا، وما تنساش تدعمنا بهذيك ال j'aime و partager الفيديو هذا مع اصحابك، هكذا باش تعم الفائدة. خاوتي العزاز، تلاقى في فيديو جديد ان شاء الله، ومازال كاين غير جديد، كل يوم كاين جديد. خاوتي العزاز، ما تنساوناش برك partager الفيديو ودعمنا بهذيك ال j'aime، وما تنساش تفعيل الجرس، هكذا باش يوصلك اي جديد نتاعنا. تهلاو خوتي العزاز في روحتكم، تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.